تزايدت بالأيام الماضية أعداد المصابين بالجريب بلبنان وازداد أعداد المرضى بعيادات أطباء الصحة، فبعد وجع بالزلعيم وشوية برد شو العوارض الباقية؟ اخذت بنادول ونمت. تاني نهار بيروح وجع زلعيم، ببلش عطس. بعدين بيرجع بيروح العطس بالليل، ببلش وقحة كتير ناشفة، وبصير يجيني نتشات برد كتير. عطلت نهار يلي هو اليوم بوعى حرارتي 39، نتشات برد مش طبيعية، وكمان سعلي بس مش ناشفة. نحن خمسة بالبيت، خمستنا مضروبين. اسم الفيروس العام حسب ما أعلن من منظمة الصحة العالمية H719. بلبس كمان ستيثوسكوب، ماسك صغير، وبغيره بين مريض ومريض كانه معقول يكون هذا وسيله العدوى من مريض لمريض. الانتشار عم بيكون سريع وباعداد كثير قويه، انه عم ينتشر مع عدة اشخاص وبطريقه كثير سريعه، وفينا نعتبر انه الموسم الجديد بلش. فيروس بينتقل من خلال الهواء اكثر شيء، من خلال السعله، من خلال التغطيس، وايام من خلال الايدين. اذا واحد معه قريب وعطس وما غسل ايديه معقول يعدي الثاني باللمس. في بعض المرضى بيستعدوا انه يفوتوا على المستشفى، خاصه اللي عندهم مشاكل بالرئه بالروايه، مشاكل قويه عندهم مثلا التهاب مزمن بالروايه، اللي عندهم تضخم بالقلب، اللي عندهم قصر بالكلى، اللي عندهم سكري، اللي عندهم مشاكل صحيه كثيره، معقول يضطروا يفوتوا على المستشفى. وعن كيفية مجابهة الجريب. يعني احسن شيء انه واحد يعمل طعم الجريب باول الموسم، يعني الفعاليه تبعه تقريبا بتوصل ل 80 ل 90%. وقت بفوت فيروس على البيت معقول كلهم ينعدوا، والعدوى بتصير بطريقه سريعه. اجبارنا ما له دواء، لا في ادويه معقول نعطيها نحن، بس كل ما نبكر نعطي الدواء كل ما تكون النتيجه فعاله اكثر. بس ما بنعطي بقى انتيبيوتيك الا اذا صار في عندنا التهاب بجرثومه بكتيريه، ساعتها بنعطي الانتيبيوتيك. بكل الاحوال هو الجريب بده يعمل حراره، المرضى بياخذوا بين يومين لجمعه تيصحوا. وفي منهم بيكون عندهم مشاكل بالروايه وبكون عندهم حساسيه، السعله بتطول اكثر. الليمون والفيتامين سي ما بيشفوا من الجريب، لكن بيعطوا المريض الانتعاش. أما المطلوب فهو الراحة ومراجعة الطبيب وتجنب المصابين.